السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ معكم حيدر من قناة عراق فلوق. اليوم جايب لكم لو خيروك مع نذير. شلون نذير؟ هلا مرحبا حيدوري، شلونكم شباب؟ شلون صحتكم؟ اليوم معنا تحدي، ابدا حيدور. يلا، لو خيروك تطق بيضة على راسك لو تطلع بالشارع وتصيح انا مخبل؟ والله حيدوري اذا حتى صعبه، بس يلا شوف شنو نختار. التحدي انا مخبل. هلا مرحبا شباب، رجعنا لكم مره ثانيه. شفتونا يعني الشيء صار بيه، بس نجي التحدي الثاني الحيدوري. يلا حركة. لو خيروك تشرب عصير طماطم او تخاف الواحد قل له تخليني. والله حيدوري. صعبة. نروح نشوف. طبعا هاي جبنا عصير الطماطم. شوف شوف ايش يصير لي، لازم كله نذير؟ كله. ما اقدر شباب، بعد شفت ايش صار بي، طبعا ما قدرت اكمله. هسه نروح لو خيروك ثالث الثاني من نذير. تمام. هسه شو هو نذير، لو خيروك تاكل تشرب عصير ليمون لو تروح الواحد يقول له انت ليش غبي؟ الله كريم، خلينا نشوف شنو نسوي. هلا شباب، يلا راح نسوي تحدي، والله كريم. تقدر؟ ليمون. تقدر لا تقطع. ها، ما تقدر؟ شباب بعد ما اقدر. يلا رجعنا لكم شباب، وسوى التحدي نذير، وهسه نشوف تحدي نذير ايش راح يتحدى. والله حيدوري لو خيروك تسوي 20 تنام لو تروح لابو الصيدليه تقول له تحويني وين اوفى. حمالة قصدك؟ اي حماله. نروح نشوف الصار. يلا شباب رجعنا لكم، هسه ندقشناه ونشوف ايش راح يصير بينا، ما اظن ادبر. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، ها. 10. خسرت التحدي طبعا، فايز نذير. لا لا، طبعا رجعنا لكم شباب، وشفت الصار بيه، ما قدرت اكمل، وهسه راح انتقم منك يا نذير. تمام. لو خيروك إيه. تاكل بصل لو تسوي 10 تمارين بطن؟ يلا شوف ما شو نسوي. يلا رجعنا لكم شباب ونشوف لا، نذير ما يقطع. ونشوف نذير ايش راح يسوي. ما ينقطع، يلا يكمل. طبعا 10 انا كافه. يلا ابدي نذير. 1، 2، اسرع، 3، 4، 5، 6، كأنك راح تدمره، 7، كمل، 8، 9، 10. وطا نروح نشوف التحدي اللي ورانا. رجعنا لكم شباب، وشفت نذير العاشرة اللي دبرت هسه بيها الباطن. وقفنا شوي خاف طلع عندكم الحكي مقصوص. المهم هسه راح نذير يتحداني اخر تحدي اللي هو السادس. يلا نذير. تمام. طيب شوي. الاخير هو ها والله حيدوري التحدي الاخير هو لو خيروك تغني راب او ترقص. اثنينات الصعبات، بس يلا نروح نشوف. يلا الله خير. رجعنا لكم ويا اغنية بربس، يلا بلش. حط رجلك كذا وحط الثانية كذا وسوي براسك كذا وارقص ارقص ارقص. شباب اللي هنا وصلنا لنهاية الحلقة، اتمنى يكون عجبكم الفيديو، واذا عجبكم اكتبوا لنا جوا لو خيروك، وانا ونذير ان شاء الله راح نسوي انا وغيره. لا تنسوا ال like وال share وال subscribe. في امان، يلا نودعهم. يلا الله ياك شباب.